Donc المخزن راهو ضد الالوان، والنظام الجزائري والبوليساريو راحوا للمكسيك وتحالفوا معاهم. الله المستعان. Donc هذاك c'est bon، هذاك نابولي هو اللي تاع قبيل، هو اللي طلع لنا في الاخر، اللي طلع لنا في السطح. مساء الخير. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. يا شوقي ça fait longtemps وانا ندير des demandes، je voulais vraiment نهضر معاك. يا خويا مرحبا. والله عارف انت يا من تيزي يا من بجاية. انا بجاية، انا بجاية. شفت كيفاش انا نعرفك من بجاية، هربت من مرحبا هذيك المزبله كما تقول انت في 2008. عندك مده من اللي ربي وفقني هربت من هذيك المزبله صاحبي. واش حبيت نقول لك خويا، انا عندي صراحة شهر à peu près un mois رحت المروك، خدموا بلادهم حبيبي، خدموا بلادهم، خدموا بلادهم، بلادهم مخدومة ما عندهم والو، من بلادهم خدموها صاحبي. La propreté اباك، اقسم لك بالله غير حسيت روحي راني في البلاد. الناس la gentillesse. Alors كامل واش كانوا يهضروا يقولوا كوش خورتي يا صاحبي، هما ils sont en train juste كيما نقولوا حنا détourner l'opinion تاع الشعب داخل. ودرك انا نصدقك انت البجاوي ولا نصدق التلفزيون العمومي؟ قال لك 82% في الفقر في المغرب، وقال لك ما عندهم بنيه تحتيه، ما عندهم والو، ما عندهم. عبالك خويا شوقي وقتاش صراحة quand est-ce que زعما بديت نتبع les lives ديالك، سبحان الله j'étais au Maroc، j'avais un ami ici m'a envoyé un truc ديالك. راه رقصت الميكروفون خويا ولا هذاك واحد en Algérie. ايه لا c'est bon، اسمح لي. Tu as parlé مع رياض، je pense رياض algérien، il vit au Maroc je pense. ايه اللي عايش في السلا. ايه Alors بديت نشوف، قلت شوف سبحان الله j'étais au Maroc، c'est là que بديت نتبع زعما les lives ديالك et ainsi de suite. اخويا انا واش نقول لك، merci beaucoup. يا خويا avec plaisir، شكرا لك ومرحبا بك معنا في وقت خويا البجاوي. J'ai appris beaucoup de choses. C'est vrai, أنا الحمد لله, j'ai étudié sciences politiques à l'époque. D'accord. تمرمدنا في الجزائر هذيك. On était, سبحان الله, on était dans la cité universitaire, on était comme des, on n'était pas des, صراحة comme tous les Algériens. ما لازمش واحد يكذب على روحه. On va dire toutes les vérités. لازم نحيو هذه تاع je suis fier d'être algérien، هاد العفسة اللي ما عندهاش aucun sens. Fierté mal placée. يعطيك الصحة، c'est ça. Donc ربي ان شاء الله يوفقك comme on dit. ان شاء الله. خويا وين رحت برك المدن اللي رحت لهم في المغرب؟ والله غير وين je vais citer الخويا. رحت لكازا. ايه رحت الاخر شفشاون، une petite place dans le nord، شابه. إيه شابه. لو كان كازا، لو كان بعثت لي من قبل نقول لك روح زور القبر تاع محمد خيدر راهو مدفون. لا لا والله c'est vrai، tu sais qu'est-ce que سبحان الله j'étais dans une place chez les gens هكذا، je donne pas plus de détails mais المهم chez les gens ولاد بوضياف الله يرحمه تربوا في هذاك ال quartier قبل ما يروحوا للقنيطره. قبل ما يهبطوا القنيطره، c'est vrai que هما ils sont passés par là-bas، فاتوا لتما ومن بعد هبطوا دار هذيك الورشة تاعو. يعطيك الصحة، j'ai vu هذاك le quartier. رحت ثاني. كيفاش كي تروح للمغرب تشم ريحه محمد بوضياف الله يرحمه، شكون اللي خير منك يا صاحبي؟ واني نقول لك شوف اقسم لك بالله ما نزيد على ما نزيد كلمة على خويا، نديرها exprès نروح dans des places، ندير تا fantaisie تاع الجزائري، نقول لهم انا جزائري، يستقبلوني مساكن مرحبا بك. اباك je me sentais كي راني في البلاد، كي راني في بجاية مع ولاد. واحد ما قال لك زعما كلمة هك ولا هك، كلمة طايحة. اقسم لك بالله واحد ما قال لي rien du tout. انا non je vais aller plus loin que ça. ايه انا نمشي مع بنتي. ايه حتى تقول لي يا بابا regarde regarde le monsieur il a un chandail de l'équipe nationale d'Algérie. J'ai regardé شفتو السيد يمشي normal. انا. رحت كليت في واحد بلاصه، لقيت واحد. اسمع، في الجزائر تمشي بالتريكو تاع المغرب يبعثوك الرقان يا حبيبي خويا، والله غير يديوك. ومن بعد انا نقول لك، رحت كلينا في واحد بلاصه، تلاقيت بواحد jeune tricot MCA. قلت له وليد البلاد، ça va؟ قال لي الحمد لله. قال لي ça fait quelques années que je suis là. قلت له خويا، قال لي صراحة je suis bien. Alors لازم يبركاونا من هذا الخرطي، يبركاونا من هاد parce que هما les ennemis تاعهم، ils ont pas d'ennemis، على بالك les ennemis تاعهم جزائريين. فيقوا يا شعب، فيقوا. اه bien sûr، وقلت لك اليوم يهضروا على، يقول لك المغرب والناس راهي تموت. حنا في الجنوب تاعنا الناس راك شفت راهي تموت وهما يهضروا على لا. استنى، كمل لي شفشاون وزيد. وين رحت؟ شفشاون رحت لطنجة. يا تشوف هذيك طنجة شحال شابه خويا، تشوف نقا، comme on dit، la propreté. J'étais aussi في جديده، parce que جديدة c'est une place où j'ai passé plus de temps، c'est là qu'il y a اه d'accord. ومن بعد رحت الاخر، وين رحت ثاني؟ رحت لل sud، مراكش. اه، ما هبطتش لتحت؟ اه oui، لتحت والله ما رحتش، mais j'ai souhaité، mais je vais retourner. Mon prochain voyage، je voulais aller للدخله، ما كذبش على خويا. انتوما كامل رايحين تسبقوني للداخل صاحبي، كامل راكم هابطين، نبقى غير انا ما رحتش. لا لا، ويبا خويا، ان شاء الله تروح. انا واش حبيت ان شاء الله. انا حبيت الجزائريين يخموا بريسانهم.